المستفيد من الأضحى؟ ليس المواطن الفقير، بل أصحاب الشكارة. ومن الخاسر من إلغاء الأضحى؟ هم هاد البزنازة. ومن الفائز؟ هو الشعب. ارتاحيتوا؟ محشوماش عليكم تخليو الملك يدير هاد التقليد مسكين، يهزوا على العاتق ديالو على قبل الفقراء. محشوماش عليكم 40 مليون نسمه ما غاديش يعيدوا بسبب الجشع ديالكم نتوما، لولا الله ثم التدخل ديال الملك. دابا الناس غتربح مليون في جيبها. ها بنادم دابا راه ارتاح، اللي يخلص الضوء يخلصوا، اللي يخلص الماء، الكرا. ما نبقاوش نشوفوا الناس كيبكيو في الهواتف، ما نبقاوش نشوفوا البزنازه ديال قطاع الاغنام شادين لنا المكازات في المحمدية وكازا والرباط وكيتفشوا علينا ويقول لك: سيدي، انت عندك باش تشري iPhone وما عندك باش تشري الحولي. هذوك صحاب البوادي وصحاب القرى، الا من رحم الله. البزنازه ماشي الكساب، لان اي domaine فيه كساب وفيه بزنازه. فيه الكساب اللي كيبيع الحوت ب 50، وكاين البزناز اللي كيبيع الحوت ب 20. كاين الكساب اللي كيبيع الحولي ب 40، وكاين البزناز اللي كيبيع الحولي بمليون. الحمد لله على نعمه الملكيه. سيدنا راه غادي يعيد بواحد لينا وواحد ليه، والعام الجاي يكون درس للبزنازه والقتاله، بدلوا الحرفة. حاليا من المستفيد من العيد الاضحى؟ هم اصحاب الدعم ديال الدولة اللي كيجيبوا لنا من الصبليون ويجيبوا لنا من قرطاحنه. من المستفيد من الاضحى؟ ليس المواطن الفقير، بل اصحاب الشكاره. ومن الخاسر من الغاء الاضحى؟ هم هاد البزنازه. ومن الفائز؟ هو الشعب. كتسمع الحولي خص تحط حداها مليون، ملي ولا الحولي بمليون. وكنقول لكم بان الملك كاين بعد الله سبحانه وتعالى وكيراقب الحدث عن قرب. شفنا مول السردين عيط عليه الوالي، قال لي سير تخدم، بيع ب 40 ولا بدرهم. شفنا الملك حاضر، الغاء مباشره، ما سوق حتى شي واحد. الالغاء في صالح المواطن المغربي، وغيجيو اصلاحات اخرى ان شاء الله. واش انا غنجيب حولي سري وندخلو عندي للدار وندبحو حدايا واحد ما ذبحش؟ الالتزام خصو يكون كامل. صافي، غيذبح الملك واحد. انا عندي ferme. لا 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 لا، اسمح لي، اسمح لي، الله يرحم الوالدين. شحال وانت كتعيد؟ حنا ما نتقاولبوا البزناز، هما اللي يديروا لاباس، وحنا نبقاو نجيبوا لهم فلوس. جيب الفلوس تدير iPhone، سوق امك شاريه لي اختك. كيقولوا. وانت شاري iPhone بمليون وانت امك وانت جاي من لا بعد سيدي قفط. غير من عمو. صبر، الله يرحم الوالدين، من سوق الغيس دخلتي المحمديه، بنت لك لابس سبرديله ب 100 درهم. انت شاد 100 خروف حاطه في مكازه وجيب براد من 1944 كتعمر به. ضرب طاكوس، مالك؟ ضرب بيتزا، عيش، كل ماكلتك كيديهم لك الشيخات. ماشي كلشي بعد بعد. اغلبية ديالهم بزنازه. ما كنهضرش على الكساب ود العسل ود الزيت، الناس فوقها وطلبه. الجلابه ديال الكسابه والله تتباس. كنهضر على البزناز اللي داخل domaine ماشي domaine و. شكون هو التقاب والنقاب؟ شكون هو القتال؟ شكون هو القتال؟ كنهضر على الشناق في اي ميدان. الله ياخذ فيك الحق، حرمتينا من هذه الفرحه، الله يحرمك من الفرحة في الدنيا والاخره.